السلام عليكم. كنتمنى كاملين تكونوا بخير وعلى خير. مبروك عيدكم، تعيدوا تعاودوا كومونتير وبارطاجيو مع صحابكم. يلا نبداو. خلينا فاش وقفوا عليا دوك الجوج قدهم قد برج خليفة، طوال بزاف وصحاح، لابسين كومبليات ودايرين نضادر، باين من شكلهم كارد كورات. هو ينطق واحد فيهم بواحد الصوت غليظ، قال لها واش دارها بالعانية مدام. انا بقيت كنشوف فيها بصراحة بنت زوينة من جميع النواحي، الزين ولا طاي. تزعدت فيها، انا تزعدت، بقيت كنشوف فيها وكنبتسم وكنتسنى تقول ليه ما دارهاش بالعاني، غير طلقو ولا شي لعيبه بحال هكا. ولكن ختنا بنت العبد خنزرات فيا ودخلت الليسي بلا ما تقول والو، خلاتني واحد مع جوج حلالف. بقى شانق عليا واحد ودفعت لي ايديه وقلت لي طلق مني يا صاحبي. والله ما شفتها، ما جيت فين كملتها، حتى جبد معايا بواحد الكروشي لوجهي ودرني على القبله وجمعني بنص حتى قالت القلقوله ديال راسي مع الارض بق. ويقول لي هذاك اللي ضربني هاد المره وليت تشوف مزيان، وليت تشوف مزيان قدامك. خلوني مجبد في الارض ودخلوا تبعوها، وبنادم غير كيتفرج فيا. بديت كنشوف في راسي ياك ما خارج ليا الدم. الساعه ما لقيت والو، جمعت الوقفه وانا حاقد والله ما تبقى فيهم كاملين. مشيت كنجري للشانطي الكبير، شديت طاكسي وقصدت فين خدامه الوالده. دقيت عليها وخرجت عندي، قلت لها ياك لاباس الوالده، خلعتيني عليك. قالت لي مالك في وجهك ولدي، مع من ضاربتي؟ قلت لها لا ما مضارب ما والو، نعاودها لك بحال الخرافه. فصونيتي ليا تخلعت، قلت واقع لك شي حاجه. جيت كنجري ومن كثر التوتر ديالي ما انتبهتش ودخلت في واحد الكرياج. هذا مكان الوالده. قالت لي في راسك ما كتعرفش تكذب. ما علينا ولدي، بغيت نمشي نعزي واحد صاحبتي مات لها راجلها مسكينه وخاصني ضروري نمشي دابا، وانت بغيتك تقابل لي الغدا لا يتحرق، وفي حالة احتاجت المدام شي حاجة قضيها ليها. بما جيت راه ما غاديش نتعطل، غير واحد ساعتين ونرجع. قلت لها عاودي شنو قلتي؟ باغيه تخليني هنا ساعتين مع هاد الشارفه الهارفه. قالت لي مالها غادي تعضك، وزيدون راك عزيز عليها ديرك بحال ولدها وراه ناعسه. بقيت ساهي وكنفكر شنو دارت اخر مره. بقيت عندها وبدات كتعرى عليا وتقول لي اجي نعس معايا الحبيب ديالي. قالت لي الوالده مالك ولدي فاش كتفكر؟ قلت لها كون غير تعضني وصافي راها. يلا بغيت نقول لها باللي كتحرش بيا وانا نقلب الهضره. قلت لها الوالده راه كتحمقني، بعد المرات كيهرب ليها الريزو وكتبدا تسولني ولد من انت وشنو جاي دير هنا. قالت لي الوالده غير ما ديش عليها حبيبي، سير دخل شعل التلفازه ونقص الصوت وتفرج بما جيت. يلا هاني مشيت وعندك تقلق المدام. مشيت ودخلت وسديت الباب. كنفكر في هاد الوحله وليني نهار منحوس، غير الله يخرج هاد النهار على خير. فاش دخلت قصدت الكوزينه، هزيت جوج ريبيات وقصدت الصالون وشعلت التلفازه. شديت واحد الماتش وبديت كنتفرج شويه، كنسمع البريد ديالها تحل. قلبي بدا كيضرب بالجد. انا جالس وكنسمع الخطوات ديالها كيقربوا ليا ويدخل عندي، وتما كانت الصدمه. السيده مزوقه وجهها بالماكياج ودايره واحد البارفان كيتشمن راس الدرب، ولابسه دوبياس في الاحمر وكيبانو غير جلود. جات بدات كتعنق فيا وكدوي معايا بالفرنسي، كتقول لي توحشك الحبيب ديالي، وهي تريح ليا فوق فخدي وكتحاول تبوسني وانا ما كنخليهاش. كنحاول نتجنبها باي طريقه. واحد الوقت كعيت وانا ندفعها. قلت لها واش انتي حمقى؟ واش انا قدح في يدك وباغيه تنعسي معايا؟ راه مستحيل تكون بيناتنا شي حاجه، واخا يوقع اللي وقع، غير حيدي هاد الفكره من بالك. قالت لي تيريزا، بالمناسبه سميتها تيريزا. يوسف انا كنبغيك، ومن نهار شفتك اول مره وانت مازال صغير بغيتك، وكنت كنتسناك غير تكبر باش تولي ليا، والعمر ما كيهمش. قلت لها سمحي ليا ما نقدرش ومستحيل نقرب لك. وراسها قاصح. جات بدات كتلصق فيا تاني وانا ندفعها. هزيت سبرديلتي وحليت الباب وتميت خارج وهي تابعاني بديك الجريه ديال الزومبي. قالت لي تيريزا شوف يوسف، الا خرجتي من هنا غادي نجري على امك وترجعوا للحياه الفقر تاني، اما الا درتي لي خاطري غادي نتهلا فيك، اي حاجه تطلبها ناخدها لك. يلا دخل. ردخت عليها الباب وانا نتما غادي للدار وبغيت نتفرقع من الداخل. خاص ضروري اللي نشكي عليه همي، وعندي غير جوج الناس في حياتي اللي واعين،
الوالده وامين، وما نقدرش نعاود هادشي للوالده وانا نصوني الامين. قلت لي الصاد دابا تجي عندي الكافي الياسمين، بغيتك ضروري. قال لي واخا هاني جاي، واش نجيب معايا الساطات ديال قبيله راهو مازال معايا، وديك ختنا صدعتني عليك. قلت لي واجب بوحدك وما تعطلش عليا. من بعد نص ساعه تلاقينا. قال لي مالك اخويا كتبان ليا كاعي، شنو واقع لك ومالك في وجهك؟ وبديت كنعاود لي على الشارفه وشنو وقع، والسيد بغى ينفجر بالضحك، بدا كيضحك ولد العبد. قال لي اسمح ليا ولكن تخيلت وهي كتمشى بدو بياس في الحمر ودوك الجلود كيطلعوا يهبطوا وكتبحلس عليك الصاد. قلت لي واش دابا انا جيت تعطيني حل مشكلتي وانت كتضحك عليا؟ قال لي اسمح ليا ولكن اي واحد في بلاصتي يضحك، ولكن عبرتي فاش هربتي. ياك انا اللي كتشوفني ما كنزقل تا وحده، يا خايبه يا زوينه يا قصيره يا ميمه، مستحيل نقرب للشارفه تجيب لي التبويعه. قلت لي حتى انا اخويا، ولكن خايف غير داكشي اللي قالت وتجري على الوالده. قال لي ما تخافش، قالت لك هكاك غير باش تخلعك باش تنعس معاها، اما ما كنظنش ديرها. وما قلتيش ليا مالك في وجهك، ياك ماشي رات عليك بشي حاجه مسخوط الوالدين؟ قلت لي لا هذيك بلان واحد اخر، وعاودت لي على البلان ديال ختنا حتى هي والكارد كورات ديالها. قال لي تجمعوا لك الساط، ولكن ما تخافش بلان ختنا ضربوا على حسابي، انا ننتقم لك منها غدا فاش نمشيو لليسي وريها ليا. قلت لي لا يخطيك عليا اخويا الزين، شتي على نهار كيف دير منحوس، انت اللي صافقالك. نهار الاول ديتيها للدريجات، يعلم الله النهار الثاني فين غادي ديها. قال لي واحد المعلومه نزيدها لك، ما محتاج نتسنى حتى النهار الثاني، راه داير معاه اليوم بالليل وصاحبتها حتى هي باغياك، صدعاتني عليك. شنو بالك تجي انت وياها؟ قلت لي والله ما راش قال ليا، خلاها مره اخرى. بدا كيزعم فيا حتى وافقت، وصونا ليهم دار معاهم مع 8، وبقينا مجمعين انا وعشيري امين في القهوه تل ديك 6. فاش شفت الوقت تخلعت، دغيا داز الوقت، ولكن بالرجوله فاجاها عليا. من بعد تفرقنا، كل واحد تحرك لدارهم، وانا غير دخلت للدار وانا نلقى الوالده مريحه كتبكي. مشيت كنجري عندها كنعنق فيها وكنسولها مالها. قالت لي جرات عليا مادام من الخدمه ولدي. قلت لها شنو كتقولي الوالده، علاش جرات عليك، شنو درتي ليها؟ قالت لي قبيله فاش رجعت من العزا، قالت لي علاش مشيت بلا ما نتشاور معاها، وانا قبل ما نمشي قلتها ليها فين مازال غادي نلقى بحال هذيك الخدمه، فين مازال غنلقى بحالها ولدي، وشنو غادي ندير مع الكريديات، راني غارقه ولدي، ما غاديش نلقى بحال ديك الخدمه اللي نقدر نصير بها ونرجع بها الكريديات، ولا ما خلصت نقدر نمشي للحبس. غير قالتها بحال الا ضربني الضو. الله يا سيدي ربي شنو هاد الوحله تاني. خرجت من الدار وبديت كنتمشى وكنفكر في هاد الشي وكندوي غير مع راسي بحال شي حماق، ما عرفتش فين غادي بيا رجليا. تلقيت راسي حدا البحر، بقيت مريح تما كنشوف في المواج والغروب وكنفكر في شنو ندير باش نعاون الام ديالي. واحد الوقت اتخذت واحد القرار شجاع، ضغطت على راسي وقصدت دار تيريزا. دقيت عليها وهي تحل لي الباب. بالمناسبه تيريزا، شحال وانا كنحلم يكون عندي اس اش وبغيتك تشريه ليا، ودرت لها واحد الابتسامه صفراء. قالت لي كنت عارفه غادي تجي يا حبيبي، زيد دخل. قلت لها ما حقولك مقاده راسك، بغيت نقول لك جيتي زوينه، اللي شافك يقول يلا طالعه في 30 عام. قالت لي يا ويلي حشمتيني، ما تزيدش فيه تاني، عويناتك اللي زوينين اللي كيشوفوني زوينه. بديت كنقول مع راسي عويناتي خاصهم يتحيدوا من بلاصتهم حيت شافوك. قلت لها تيريزا شوفي عندي جوج شروط، الا قبلتيهم نعس معاك، ما قبلتيهمش نرجع في حالي. قالت لي قول امر الحبيب ديال تيريزا. قلت لها غادي تكون اول مره واخر مره نديروا هاد الشيء حيت حنا المسلمين عندنا حرام، وتاني حاجه ترجع الام ديالي للخدمه. قالت لي كون هاني، انا بغيتك غير اليوم وماماك شويه نتصل بها نقول لها تجي غدا، يلا زيد قدامي الزين ديالي. دخلنا للبيت وبدات كتعوج عليا تما وبدينا خدامين وانا دموعي كينزلوا، شداتني البكيه حبستها غير بالزز وهي فرحانه. من بعد نص ساعه كملنا وبقينا متكين وهي معنقاني وكتسولني كيف جيتك. قلت لها مزيانه هاني غادي ندخل ندوش باش نمشي داير مع واحد الدري صاحبي. قالت لي شنو بالك ندوش انا وياك، ما تعرف تفتح لك الشهيه تاني؟ قلت لها دوينا معاك في الاول وزيدون ما بقيتش قاد، دوشت ولبست حوايجي
وانا نتما خارج مع الباب وهي تعيط ليا. قالت لي هاك هاد 1000 درهم خد بها اللي خاصك، وغدا مع التسعود غادي يتصل بك واحد السيد ويقول لك فين تجي عنده تاخد الموطور، قول لي غير اللون اللي بغيتي باش نقولها ليه. شديت من عندها الفلوس وقلت لها بغيت لون دم الغزال ومشيت وانا خارج. قلت مع راسي اياها يوسف، صمتي تعيتي وفطرتي على بصله الله يمسخك. حك بصوت مرتفع شويه وانا نقلبها بكا بدون شعور. دابا تقدروا تقولوا هذا حمق واخد الفلوس وموطور وقاضي الغراض شكون بحالك، ولكن عرفتي شناهي تمارس مع مرا كبيره قد جداك وخاطرك ونفسيتك ما باغياهاش. كنحس بداك الشعور اللي كتحس بيه البنت فاش كتغتصب بالقوه. واخا انا دري هذا هو شعوري. بديت كنقول الله ينعلبو الفقر اللي خلاني مكتف تدرت هادشي. كعيد ديال بصح هزيت التليفون نشوف شحال في الساعه، لقيتها تسعود ويتبان ليا 15 ابل من عند امين. يلا بغيت نرجع التليفون لجيبي ويصوني امين تاني. جاوبته قال لي والله ما راجل خويتي بيا وبختنا، شحال وهي كتسناك خليتيها تحرق مسكينه، علاش ما جيتيش ضيعتي ليله زاهيه. قلت لي امين قلب عليا هاد الساعه، عقلك تحت من كرشك، داكشي فاش كتفكر. انا كنت كنكره البنات ودابا زدت حقدت عليهم وما يجي منهم. يلا بسلامه. وقطعت عليه وتحركت عند واحد مول الكاسكروطات غير في الدرب، كليت عنده ومشيت للدار. مع دخلت وهي تعنقني الوالده ومن وجهها باينه فيها فرحانه. قالت لي يا ولدي الحمد لله اتصلت بيا المدام ورجعتني للخدمه. قالت لي غير كنت عيانه ونسات باللي تشاورات معايا في هذاك الامر وطلبات مني السماحه. قلت لها مبروك عليك الوالده. فاش شفت الفرحه ديالها رجعت لي الابتسامه ديالي، الضحكه ديالها كانت تستاهل نضحي على قبلها. قالت لي الوالده الله يبارك فيك ولدي، زيد تعشى كون راه جاك الجوع. قلت لها لا الوالده كليت على برا، بغيت غير نعس عيان وغدا فايق بكري. ومشيت لبيتي بدلت حوايجي وشديت بلاصتي حتى كنسمع الدقان. يلا بغيت نخرج نحل حتى لقيت الوالده حلات الباب ودخلات امين ومجمع معاه. عيط ليه ودخلنا للبيت. قلت لي ما لقيتي امتى تجي غير مع هاد الوقت، يلا بغيت نعس. قال لي مازال الوقت، يلا ال10 اجي بعدا. من مو قطعتي عليا التليفون. يلا بغيت نسولك مالك حيت قبيله من صوتك بنتي ليا ماشي هو هذا حاجه، وبغيت نعرف مالك عشيري. داكشي لاش جيت. عاودت لي البلان ديال الخدمه وشنو درت باش رجعت الوالده وعلى اس اش. وولد العبد خلى كلشي وفرح حيتاش غادي تشري ليا الشارفه. قال لي بصحتك اخويا هي دابا ولا عندنا اس اش نطلوطو بيه. قلت لي الشك درتي الجمع السي امين. قال لي اكيد ندير الجمع، حاجتك هي حاجتي وحاجتي هي حاجتي، ياك هذا هو قانون الصداقه. قلت لي غير ضاحك معاك، اي حاجه ديالي ديالك اخويا. قال لي يحفظك ليا حتى انا اجي ما تدويش ليا مع الشارفه، قول لها راه كاين واحد البريكول وغادي يعجبك نطلع منه حتى انا شي اس اش. بديت كنضحك. قلت لي قلتي لي مستحيل تقرب لمرا شارفه واخا يوقع اللي وقع. قال لي قربتي ليها انت كاع، بقى غير انا بالرجوله دوي معاها ولك الاجر. بدينا ضاحكين انا وياه تا وصلت 10 بالرجوله. امين طلع لي المورال ونعم الصديق. قال لي دغيا كيدوز الوقت صاحبي، المهم غدا فاش تمشي عند خونا صوني لي نمشي معاك ومنها نتحركوا ليسي. يلا بسلامه عليك. من بعد ما مشى شديت بلاصتي. واحد الوقت بديت كنحلم بديك الشارفه على هيئه وحش كبير باغي ياكلني وكتقول لي اجي هنا من اليوم حياتك ماشي ديالك، وانا هربان منا بديك الجريه ديال بوطيب الدراري غادي يعرفوه. واحد الوقت شداتني وحلات فمها وبغات تاكلني وتما كانت المفاجاه. جات ديك البنت اللي تصاطحت معاها مع الصباح وهي على شكل انسان كبير غير انا اللي صغير في ديك الحلمه. ضرباتها وحيداتني ليها وانا نفيق مع اذان الفجر قد بديت كنهج ومخلوع في نفس الوقت. قلت اعوذ بالله من الشيطان الرجيم ومشيت توضيت وصليت ورجعت كنفكر في الحلمه حتى داني النعاس. ما عقلتش على راسي حتى بدا كيصوني لي التليفون. جاوبت ولقيتو داك السيد اللي قالت لي عليه تيريزا. عطاني العنوان ووصاني نجيب لاكارت ناسيونال. وفاش نوصل للعنوان نصوني ليه وقطعت. شفت شحال الساعه وكانت يلا 8:30. صونيت الامين قلت لي وجد راسك ربع ساعه نكون عندك. ومشيت فطرت وبدلت حوايجي وتركت امين وتحركنا للجريفات فين كاين داك المحل اللي قال لي عليه
واتصلت بيه وتلاقينا ووراني الحديده ديالي. بشيخ شي حاجه صداع الراس. مديت ليه لاكارت وسينيت على الوراق ومد لي وريقات الموطور وشديناه وبدينا كنتسركلو انا وامين. من الفرحه تسركلنا بيه اسفي كامله. عاد تمينا قاصدين الليسي. فاش وصلنا كاع بنادم حاضينا وبالاخص التيتيز. غير نزلنا وما يجيو عندنا هناء ونسرين. قالت لينا هناء هاي بصحتكم الموطور ديال من بعدا. قال لها امين الله يعطيك الصحه الزين ديالنا بجوج مشاركين فيه. قالت نسرين مزيان. يوسف مالك ما جيتي البارح؟ شحال وانا كنتسناك. قلت لها غير ما كنتش مسالي داكشي علاش مره اخرى ان شاء الله. دخلنا الليسي كانت الاستراحه تفرقنا. امين مشى لواحد القنت مع هناء وانا بقيت بدينا مجمعين. قالت لي نسرين يوسف فراسك ملي شفتك البارح عجبتيني وما كرهش تكون بيناتنا شي علاقه. قلت لها نسرين بصراحه مازال ما مستعد ندخل في شي علاقه دابا. خلينا اصدقاء ومنها نتعارفوا اكثر وديك الساعه لا تفاهمنا علاش لا. قالت لي يا يوسف عافاك ما تخلينيش هكا راني كنتحرق من الداخل. بغيت نكون معاك اعطيني فرصه ولا ما تفاهمناش يمكن نساليو ديك الساعه. زوكات الزواكه وختنا لصقاتني وكترات عليا الهضره والطليب وانا نوافق. ودخلت القسم مشيت ريحت في الطاوله الاولى. شويه جا امين ريح حدايا وبدا يعمر القسم ومباشره بدينا الدرس. راكم عارفين الاساتذه ديال الماتش ما كيعطلوش بنادم. بدا كيشرح وكنكتبوا في نفس الوقت. دازت واحد نص ساعه وحنا نسمعوا الدقان. مشى الاستاذ حل وتما كانت الصدمه. في نظركم شكون كان كيدق؟ يلا خليو لي لتحت في كومونتيرات. ما تنسوش لايك كومونتير ونتلاقاو في الفيديو الجاي ان شاء الله. تهلاو.